شنو قال أسطورة برشلونة جيرارد بيكي على المنتخب المغربي؟ النجم الإسباني جيرارد بيكي خرج بتصريح شعل مواقع التواصل الاجتماعي ملي اختار المنتخب المغربي يكون هو مفاجأة كأس العالم الجاية. بيكي قال باللي أسود الأطلس عندهم كل الإمكانيات باش يخطفوا الأنظار في المونديال، خصوصا من بعد الإنجاز التاريخي في مونديال قطر 2022، وزيد عليها التتويج بكأس إفريقيا 2025 في المغرب. المدافع السابق ديال برشلونة توقع إسبانيا توصل لل finale وتربح اللقب، واختار لامين يامال يكون من بين أبرز النجوم اللي غادي يضووا في البطولة. الجماهير المغربية تفاعلت بقوة مع كلام بيكي، واعتبرت باللي المنتخب الوطني ولا مرعب ومحترم عالميا، ونجوم الكرة بداو كيعترفوا بالقوة اللي وصل لها المغرب في السنوات الأخيرة. واش غادي يقدر يكون المنتخب المغربي على قد التوقعات ويخلق مفاجأة في كأس العالم الجاي؟ ما بقى والو ونعرفوا جواب هذا السؤال. خليك متابعنا.